بعجينه وحده تقدري ديري كامل هاد les salés، تديهم معاك ال pique-nique. نروحو نديرهم مع بعض. premièrement نجيب هنا ندير كاس تاع حليب يكون دافي، مغرف تاع خمارة الخبز، مغرف تاع الحضام، مغرف تاع سكر، مغرف تاع خل، ربع مغارف تاع زيت، حبه تاع بيض، وديرو شوية تاع la farine. نخلطو كلش مع بعض ونخلوها تخمر واحد 15 دقيقة، ومن بعد نزيدو الملح ونزيدو الباقي تاع la farine ونخلطوها مليح، نعجنوها très bien. تقدروا تستعملوا ال pétrin. ومن بعد نخلوها تخمر. كي نشوفوا بلي doubla le volume تاعها نجبدوها، نبداو نديرو فيها دوكا الكويرات. انا نبدا كامل نوزنهم ونخليهم de côté. دوكا نروحو نخدمو la farce. اول farce راح نديروها هي la farce تاع ال thon. هنا البصل تاعي قليته، زدت le thon، شوية ملح، فلفل كحل و la crème fraîche، ومن بعد نزيد شوية تاع الفرماج ونخليهم يتجمروا مليح ونطفي عليها. les salés تاعي دوكا راهم خمروا مليح، نبدا نوجد فيهم. هادوما اللي حندير بيهم الخبيزات تاع ال thon. هنايا هكذا نثقبهم في الوسط، نعمرهم ب la farce تاع ال thon. الاخرين درت لهم les jaune d'œuf، راح نديرهم des hot-dogs. ونبدا ندير كيما من الفوق كيما تحبوا نتوما، درت les graines de pavot ولا تقدروا ديروا الجلجلان كيما تحبوا. نديرو شوية fromage râpé وندخلوهم يطيبوا. la deuxième pâte راح ندير بيها les mini pizzas، نشكلهم ب l'emporte-pièce ونديرهم في السنيوه تاعي. la sauce pizza كنت وجدتها من قبل، شوية fromage râpé وندخلهم يطيبوا. هنا كنت جبدت الدجاج وقطعته، نص تاعو راح نديرلو موتارد، ملح، فلفل كحل، les épices كامل نكتب لكم في la description، ونزيد لهم yaourt nature. ومن بعد في مقلة ندير شوية تاع الزيت ونقليه مليح كيما الشاورما. le reste تاع ال poulet قطعته des morceaux كبار، زدت له ثاني les épices ونزيد له حبه تاع البيض. هذا حندير به poulet crispy. درت له من بعد رمدتو كامل في les corn-flakes ونديرو طيب في ال air fryer بعد ما نكون درت له شوية تاع الزيت من الفوق. نجيب هنا ال pain tortilla نديرو ب l'emporte-pièce، درت هنا la sauce maison وال fromage، نزيدو الدجاج اللي طيبناه ونغلقو عليهم بالمساك. هنا جبت المرقاز تاعي طيبته مليح، نبدا نعمر في les hot-dogs، نفتحو ندير فيه شوية ثاني la sauce maison، fromage والمرقاز، ومن بعد تقدروا ديكورو شوية تاع الكاتشوب من الفوق. هذوك الدجاج crispy كنت راح ندير به les hamburgers بال poulet. ومن بعد نبدا نستف في le plateau تاعي. هاد le plateau تقدروا كيما راه تدو ال pique-nique معاكم. درت فيه كيما شفتوا، درنا الخبيزات تاع ال thon، درنا بيتزا، درنا les hot-dogs، درنا les hamburgers، ودرنا les mini شاورما. هادو كامل بنفس العجينة وزدت معاهم des frites bien sûr. وهاد la pâte اللي درتها لكم vraiment بزاف شابه، انا نعتمدها في كل شيء، يجي خفيف وبزاف بنين. كامل les salés تاعي ندير فيهم هاد la pâte، et surtout le poulet كي ديروا بهاد الطريقة ب les corn-flakes يجي bien crispy. وهكذا بلا ما تتعبوا، بعجينه وحده تقدروا ديروا شحال من salé وتمتعوا العائلة تاعكم. وعلى بالنا في ال pique-nique كامل يحبوا les salés، ولا même كي تقدروا ديروهم في الدار كي تكونوا بزاف وتستمتعوا بهم.